مهرجان جرش واحد من المهرجانات اللي بتحتفظ لنفسها بهوية مميزة وطقوس خاصة متوائمة مع المدينة المقام فيها. زوايا وأماكن ومعالم بيطرح لها من الوافدين كل سنة بالتوازي مع حضور الفعاليات الفنية. المعالم دي بقت نشاط أساسي لحضور المهرجان، زي تناول الوجبات في المطعم الأردني الشهير هلا جرش في مكان قريب من ساحات العروض. كان المطعم ده شاهد على أحداث مهرجان جرش على مدار أكتر من 30 سنة، وجواه تاريخ وكواليس وحكايات للنجوم اللي حضروا المهرجان. هذا المطعم كان تأسس عام 1977، أسسه نديم نعمة من سوريا الأصل، فظلوا لسنة 89 بعد ما توفى استلم ابنه، وبسنة 2000 أخذوا الدكتور موسى العتوم دندن العتوم، فاستمر وعمل غير الديكور، وهي نحن شغالين فيه الحمد لله. نحن دائما ايد بايد مع مهرجان جرش، نحن ضيوف مهرجان جرش، ضيوف للمطعم اكيد. نحن بنقدم لهم عشاء للفنانين والمرافقه معه مجانا طبعا. أستاذ جورج وسوف، نجوى كرم، راغب علامة، ربيع الخوري، أحلام، لطيفة التونسية، وإجانا الأستاذ دريد لحام، وماجد الرومي أكيد الصورة ماجد الرومي، وعدة مخرجين مصريين اجوا لعنا كمان عملوا لنا زيارة. الأستاذ جورج كان بيحب الأكل العربي، وكان ما شاء الله معه مهرجان لحاله، أعداد هائلة من البشر. قال لي حسيت حالي إنه أنا قاعد هلا بالشام أو بلبنان، لأنه نفس طبيعة المطعم، نفس الطبيعة بالشام أو بلبنان، نفس التضاريس يعني. الأستاذ راغب علامة شوي هيك اتيكيته خفيف يعني، أكلاته خفيفة وناعم، وله طبعا معجبينه كثير. الأستاذ راغب لطيفة، بتحب الأكل المصري أكثر شيء، بتقول لك أنا بحب الأكل المصري. الأستاذ دريد لحام الكبير كمان نحن نسينا نذكر إنه زارنا، هو أكثر واحد تكلم معنا يعني. فالناس بس يعرفوا إنه في فنان من الفنانين جاي على مطعم يا هلا، يضلوا للساعة 3 4 عادي بيستنى. نجوى كرم مرة ظلوا يستنوا فيها للساعة 3:30 تقريبا. اجت كانت تأخرت برا مكان ثاني، واجت كملت سهرتها للساعة 8 الصبح بالمطعم عندنا هون. أكلتها المفضلة أهم شيء صحن التبولة. بتقول لك عندنا التبولة أهم شيء، صحن التبولة. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.